واش راك دير الحاج؟ ايه، ونخدم في الفطور. وشنو؟ نحط الزيت والدقيق وناكل. انت راك صايم الحاج؟ نعم. الله يبارك، هذا راح تفطر بها الحاج؟ إيه نعم، وما نجوعش كي ناكل. السلام عليكم اخواني الكرام، تحية بكم. احنا رانا في بلاصة يسميوها الصهريج، بعيدة على الميليه ب7 كيلو. عباكم على جينا لهنايا كي سمعنا بالقصة هذه اخواني الكرام تاع واحد العائلة، لو كان نقولها يعني رانا في 2023 بالك الشعب الجزائري ما يامنش، surtout في رمضان. هادو يا اخواني الكرام راهم يفطروا بالفول، وحاله يعني ما يعجز اللسان عن التعبير. دوكا رانا رايحين لتما ونسجلوا ونشوفوا واش كاين. تابعونا اخواني الكرام. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راك الحاج؟ وبركاته. صحيت. تحياتنا. لاباس. ça va الحاج؟ لاباس. راك مليح؟ راني بيه. صحتك لاباس؟ لاباس. ربي ينورها في وجهك الحاج. إن شاء الله. واش راك دير الحاج؟ ايه، ونخدم في الفطور. وشنو؟ نحط الزيت والدقيق وناكل. انت راك صايم الحاج؟ نعم. الله يبارك، هذا راح تفطر بها الحاج؟ إيه نعم، وما نجوعش كي ناكلو، كي ناكلو ما نجوعش. تسمى ما كاين لا شربه لا والو؟ لا، الفلس. يجيبوا الشربة وما ناكلش. يجيبوها الطفلة تاكل. معليش، دوك انت est-ce que دوك الظروف تاعك خلاتك تفطر تاني بالفول الحاج؟ هذه الحاجة اللي تساعدك، اللي ما تضركش. سما لقيت الحاجة كما يقولوا ما تضركش. نعم إيه، نعم إيه. تعود الحاجة ما تضركش يا أخي تاكلها، تعود توجعك إيه ما تاكلها. في كل حاجة لقيت كلش. دوك هذا هما ناكلو وما نخافش. يعني الحاج الشعب الجزائري راهو يشوف la vidéo تاعك. نشوف على روحي. معليش، و déjà دوكا كاع يلوموا عليك الحاج. ما يلوموش. يقول كيفاش حنا الشعب الجزائري على ماشي يلوموا عليك، يلوموا على الناس اللي ما وراوش الحالة تاعك يا الحاج. الحالة هذه تاعك ما وراوهاش parce que الشعب الجزائري يغموا فيها. دوكا صحيت. يغموا. الشعب الجزائري كي يشوفها الحاج هذا الفول ما زيدش تاكلو. ما زيدش تاكلو الحاج، معليش تاكلو بصح الطبق الاخير تاكل مع تاكل خمسة تاع les plats ومن وراه تزيد الفول على روحك باش تستاهل كل خير الحاج. يعني شوف حاجة لا اله الا الله. الله يبارك، شوف حاجة اللي عجبتني فيك، استقبلتنا بالابتسامه. كلش. استقبلتنا بالصبر. نعم. يعني كما يقولوا هكا وراك حامد ربي. نعم. احنا شفناك هكا معليش. والله بيا كي نخرج الجزائر من الأزمة بركة. خويا. ونحيت لها الأزمة. جيت كي سميت لا إله إلا الله. معليش عمي علي، انت هذه هاي الدار راك تبات فيها؟ إيه. ما تقدرش تورينا وين المكان اللي راك تبات فيه exact؟ كنت في البيت هذيك فين؟ هيا نروحوا نضربوا الطريق. فين بات؟ تابعونا اخواني الكرام وين راهي بات عمي علي. bon لازم نشعلوا les flashs اخواني الكرام ايمان في النهار ونشوفوا هاد الظلمانه. عمي علي هذه هي المكان تاعك اللي راك هاي الدور برك. وتحب نحطوها اللمبة نحطوها. معليش عمي علي معليش. هاي. هذه هي بلاصتك عمي علي. هذه الزويرات، هذا هو البيرة، هذه الكروشة، هادو الكتيفات كيف نكدي والخبيزات والسكيكرات والكهيوات الشي اللي نجيبها من حتى. التلفزيون هذا يحكم عمي علي هذا؟ يمشي. يمشي. يمشي بصح ما كاينش الواحد. ما عندكش القصعه. كاينه ما ما مريقلاش. واش يضوي لي وجهه. معليش. ما مريقلاش. عمي علي، من قبيل شفت انا، انت شحال عندك الاولاد؟ انت كده هما اللي كانوا. شحال طفله عندك؟ جوج. زوج زوج. معليش نشوفوا تاني وين راهم يباتوا عمي علي. شوف إيه. هاي هاي. هاي. سبحان الله. هاي وين حطيتها كي مردت هات ما تحكم والو. هنايا راهي تبات. ايه. ها. ايه، هات ما تحكم والو، مريضة. ها مريضه، تجيبها تبات هي هنايا الحاج؟ ايه، وحدي ولا وحدي. انت لها وحدك. ايه، يصبر تحتك ما تقدرش. مريضه هي الحاج؟ مريضة ايه. بالك واحد 40 مرة نديوها للطبيب. 40 مرة ديها للطبيب. إيه. ايه، واش قالوا لك على المرض تاعها؟ دي كل ما نديها تزيد، كل ما نديها تزيد، الاخرى ستيب، الاخرى ستيب، وجهي ما هبش. واش قالوا لك الطبيب؟ عطاك ال ordonnance؟ عطاك؟ مدلي كلش، مدولي بالساعة. والدواء يتشربوا هي؟ كانت تشرب فيه، من بعد بوكش بالدواء هي، انا من الدواء تزيد برك تحبس، الاخرى نتاع ستيب. ما زالت عندها الحالة هذه تاع تبول في روحها؟ يا لا، ما زالت normal. شحال في عمرها الحاج مالي؟ بالكاتر بنت يا خالتي. مالي ما هذيك يا تمريتها تيشرحها البالكون. مالي دوك والف انت المعيشة هذه. لا هو ما موالفش فيها ولا فيها، ونشبر ونخدم كلش ونجري مع الناس والمرأة مات نفسها. ها؟ المرأة مات نفسها. المرأة تاعك ماتت هنا؟ ايه. شحال ملي توفات الحاج؟ اللي في 2012. 2012. ربي يرحمها الحاج. عمي علي. إيه، نعم. انت ماشي انت اللي جيت لينا او حنا اللي جينا ليك، راك معايا؟ إيه. يعني انسان ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة، كما يقولوا الصبر هذا اللي صبرته. بصح حنا مادامنا رانا في هذه تبع الميليه، ناس تاع الميليه من رجال الحاج وما على بالهمش برك بالحالة تاعك. راح نقول لك الحاج، حنا الفيديو كي نعاودو نحطوه باذن الله منا على السمانه 10 ايام الحاج باذن الله ما راحش تعيد هنايا الحاج، ما تعيدش هنا، ما يعجبهمش الحالة الحاج. جينا نديروك فيديو هذا باش نوصلوه لجميع الشعب الجزائري، هاك معايا؟ ودوك نخليو الرقم تاع الامام اللي نلقي له التحية من هذا المنبر، راهو قايم بك كما يقولوا، راهو خط هو اللي راهو كما يقولوا الناس اللي تحب تعاون يوصلوا له الدراهم وهو يجيبهم لك. كاينين الناس بزاف دوك كيشوفوا الفيديو هذا رايحين يعاونوك باذن الله الحاج، وان شاء الله ترجع لك الفرحة الحاج. الفول الليلة تاع اليوم ما تفطرش بالفول. لمي؟ هكاك. او قاعد. انا حاب نجيب لك دجاجه. او قاعد. ها نجيب لك دجاجه محمرة الحاج. والله ما ها. انا نشوف كي وشنو؟ كي نخدم البلاد، هذيك هي الخدمة. معليش الحاج، اللي راهي تشوف فيك واش تقول لهم الحاج؟ الشعب الجزائري كامل راهو يشوف الفيديو تاعك، النية تاعك. بالهم اسيدي تكون الدواء مليحة للناس الكل. ان شاء الله. ونطلب لهم يكونوا ملاح بكل، بكل زاهية، بكل فرحانة، بكل. شوف سبحان الله اخواني الكرام، شوف tellement مازالت فيه النية، يعني ربي يبارك. قلت له واش تطلب؟ راكم تشوفوا في الحالة تاعو، راكم تشوفوا في الحالة تاعو، قال لكم نطلب لهنا البلاد، نطلب لهم الفرحة، يعني سبحان الله ما قال لكمش اعطيني الدراهم. وماشي شغلنا روحوا سجلوا معايا روبورتاج. الحاج مالا انا نهضر بلاصتك، انا راح نهضر لهم الحاج. الشعب الجزائري تاعنا وحنين، الشعب الجزائري تاعنا دوك كي شافك في الحالة كيما هذه او يزعف عليك، يزعفوا عليك، هي من حقهم يزعفوا عليك. يقول كيفاش عندنا الحاج جزائري هكا وراهو عايش المعيشة هذه، ما يقبلوها لكش الحاج، واحد ما يقبلها. Bon ça va؟ ها لاباس؟ واسمك؟ ها؟ ما تخاف. واش الاسم تاعك؟ ما عندكش لسان. اخواني الكرام، كما راكم تشوفوا الحالة تاعها. يعني دوك هادو ما جيناش غير باش نعاونهم كما يقولوا في الساكن، même الحالة تاعها بربي ان شاء الله نشوفوا الاطباء كاش ما يقدروا يعاونوها. حنا في الاخير دوك نعطيو لكم الرقم، هما ما عندهمش الارقام كما راكم شفتوا الحالة تاعهم. اخواني الكرام، دوكا نخليو لكم الرقم تاع الامام وبقاو على تواصل معه. كاين بزاف اللي شافوا الفيديو هذا ورايحين يتاثروا، كاين الناس تاع الخير، كاين الناس اللي تعاون، وكاين اللي يحبوا يتواصلوا، يقول لك اعطيني ال compte تاعهم، اعطيني ال CCP تاعهم. دوك واش راح نقول لكم؟ هما ما عندهم لا CCP لا تليفون. احنا كما يقولوا هاو الشيخ محمد ربي يبارك، امام مسجد، هو اللي نخليو الرقم اسفل الفيديو وانتم اتصلوا به، واللي يحب يعاون كما يقولوا يقدر يعاون او يعاون، اللي ما قدرش يعاون ولو بدعاء. الشيخ، انت شفنا الفيديو الاولاني déjà تحط déjà. نعم، وكذلك. كيف تفاعل هكا؟ كاين ناس؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يعني الفيديو اللي درناه تقريبا قبل 3 أيام أو 4 أيام تقريبا، الحمد لله كان القصد كبير جدا من قبل المحسنين والخيرين، يعني في الجزائر كلها تقريبا اتصلوا، حتى اتصلوا بنا يعني عن طريق الجزائر العاصمة، في ورقلة، في الصحراء، فكان تجاوب الحمد لله، يعني ما شاء الله. أسأل الله أن يبارك فيهم جميعا ويجزيهم خيرا. ان شاء الله. ولكن نحتاج ان شاء الله تعالى الى جهود اكثر واكثر، لا سيما من الرعاية الصحية ان استطعنا باذن الله عز وجل. اش راك تفطر؟ Normal، اي حاجة وخلاص. تقنع باي حاجه؟ بلاد بلاد يصيب يا الحاجة دي مليحه. وكي راك تشوف خياتك هكا في الوضعية استغفر الله. هذه؟ استغفر الله، استغفر الله. والفت معاهم في الوضعية هذه؟ صعبة شويه. قول كلمة للشعب الجزائري راهو يسمع فيك، اطلب اي حاجه، ما كاش مشكل. دوك الشعب الجزائري يشوف الفيديو. نطلبوا لهنا، شو راح نطلبوا لهنا. زيد. لهنا هذا ماشي. اطلب لهنا كيما باباك ربي يبارك، سبحان الله. قلت له واش طلب؟ قال لي نطلبوا لهنا ولا يدعي للشعب الجزائري، هو بذاته ولا يدعي لهم. يعني انت ربي يبارك ما من تاخرت كيما هو. ان شاء الله، شوف، باذن الله حنا كما نقولوا كي درنا الفيديو هذا، من وراء الفيديو هذا ان شاء الله الامنية تاعنا الوحيدة ان شاء الله يلقاو لك خدمه، الاب تاعك كما يقولوا يعاودوا يعالجوا له الحالة تاعو. وحنا ماذا بينا الشعب الجزائري ماشي يعاونكم لمدتها شهر وفقط، ماذا بينا شهريا اللي يدوبلوا العام كامل. ان شاء الله. هذا ما كان. ربي يحفظك وربي يبارك فيك وصحة فطورك. هيا، ميرسي.